دلوقتي احنا في شهر 8 اغسطس، علشان كده هقول لك على شويه نصايح مهمه جدا لازم تحفظهم وتفهمهم علشان تعرف تقضي الشهر ده صح. اول حاجه، ده شهر مواليد برج الاسد، يعني اجمد ناس واحلى شهر في السنه كده كده. هتيجي تقول لي ده بيبقى حر وقرف ولزقه، اقول لك لا يا حبيبي ستوب. الحر واللزقه والسلق اللي حصل لنا كان في شهر يونيو اللي فات، انما شهر اغسطس ده دافئ ممطر شتاء معتدل الحراره صيفا، جامد جدا فجرا قبل الاذان كده لغايه الساعه 6 الصبح. حبيت اقول لك كده بس عشان نقفل نقطه الجو والحر ده. تاني حاجه وده المهم، مواليد برج الاسد يعني اجمد ناس في الكوكب كده كده، وما ينفعش تسلم عليهم ابدا عادي كده علشان سبب مهم جدا. في حاجه اسمها بوج. تالت حاجه، هتسمع خبراء الفلك والنجوم والاقمار الصناعيه والمجموعه الشمسيه هيقولوا لك ان مواليد الشهر ده عندهم كاريزما طبيعيه رباني وجمدان ممكن يفجر بركان. وده على فكره مش كلامنا، لا ده كلام الناس وخبراء الفلك قصدي يعني. رابع حاجه، اسمع كده اسم البرج اسد، يعني اسد. يعني انت لما تحب تشجع حد وتقول له انت يا لا اسد فيه ايه، مش هيقول له خليك جدي، مش هيقول له خليك عقرب عشان الناس تفعصك او سرطان لا قدر الله. هيجي واحد يقول لي طب والحوت ما سمك، اقول له لا لو سمحت مالكش دعوه بالبرج ده علشان خاطر الكلر ويل ممكن يبلع الغابه كلها، غير ان الهضبه نفسه غناله يعني. وبرج الحوت ده بالذات ليه حصانه ومحدش ليه دعوه بيه خالص يعني. خامس حاجه، مميزات مواليد برج الاسد، جامدين جدا، رومانسيين جدا، شجعان جدا، دمنا خفيف جدا. لما حد مننا بيحب بجد جدا ومن كل قلبنا كمان على فكره، ما بنخافش من حاجه وبنتحمل نتيجه قراراتنا حتى لو غلط، ومش بنعتذر بسهوله، وطبعا واثقين من نفسنا جدا جدا جدا. ودي حاجه مش هتلاقيها في اي حد على فكره. عندنا ولاء وانتماء كبير جدا لدائره علاقاتنا وقرايبنا واصحابنا. اغلبنا تلاقيه ناجح جدا في حياته عشان مش بنعلق الاعذار والظروف الصعبه على الشماعات. سادس حاجه، لو تعرف حد برج الاسد يبقى انت محظوظ قوي قوي قوي، علشان برج الاسد ده مش بيصاحب اي حد كده وخلاص، عشان مش اي حد يقدر يمشي جنب اسد على فكره. سابع حاجه، اوعى تنسى نصيحه رقم 3 علشان مهمه جدا. لو حد هيجي يسالني يقول لي انا جبت الكلام ده منين، اقول له انت بتهزر معايا يا حبيبي ولا ايه؟ هو هل انا هستنى حد يجي عشان يشرح لي مواصفات البرج اللي انا اتولدت فيه؟ طب اقول لك على حاجه، ارجع للنصيحه رقم 5 تاني. تامن حاجه، ما تزعلش انك ما اتولدتش في البرج ده، علشان البرج ده عالي عليك وانت ممكن تدوخ من الاماكن العاليه.